ضواحي مدينة القاهرة، وتحديدا في جهة يسموها مدينة الموت، يعيش الأحياء والأموات جنبا إلى جنب. نتي لي 40 سنة. انت عايشة هنا 40 سنة؟ أنا قاعدة هنا بس ما أقدرش أتصور. مع زيادة عدد السكان هنالك نسبة كبيرة لا تزال تعيش تحت خط الفقر. ما معهوش قرش ما يقدرش يطلع من هو مدفون بالحياة. وهذا هو السبب اللي خلى الكثير من الناس يعيشوا في واحد من أخطر الأحياء في القاهرة. احنا كنتواجدوا في واحد اغرب الاماكن في العالم، باقين في مدينه القاهره ولكن شويه بعيدين على السنتر، كيسميوها مدينه الاموات. هو ان هنا كيعيشوا اموات مع الاحياء، الحاجه عندهم نورمال انك تعيش وعندك قبر في المنزل ديالك. ودابا غادي نمشيو باش نكتشفوا كيفاش عامله هذه الجهه هذه اللي هي واحد من اغرب الجهات هنايا في القاهره. أنا قاعدة هنا بس ما أقدرش أتصور، بنتي في كلية. اوكي. وين بيتك؟ كيف تورينا بيتك؟ أنا بيتي مش هنا برا، بس إحنا جايين في دفنة فجايين يبصوا عليها وراه. في جنازة اليوم؟ في جنازة جاية قدام كده وجنازة قدام كده، مش كده حبيبتي؟ في جنازات جاية. من الميزه ديال الاحياء هذه هو انهم كيعيشوا الاموات والاحياء مع بعض. هم ساكنينها جوه البيت وفي مقبرة. صحيح؟ وين؟ طب هذا شيء غريب لا؟ لا ولا غريب ولا حاجة. فهاد الجهه هذه رغم ان الناس كيعيشوا فيها، فملي كتمشى في الشوارع ديالها كتحس بانها واحد القريه مهجوره، ولكن الناس عايشين هنايا. من اصعب ومن اخطر الجهات اللي هنايا كاين في القاهره. استنى عشان هيتلموا عليك وهياخدوا منكم فلوس. والله بس عارف وانت جاي كده في ستات كتيرة قوي قاعدة. شفناهم هيتلموا حواليك. شفناهم هيتلموا حواليك ومش هيسيبوكوا، قالوا لكم هتفلوسوا وربنا وممكن يسرقوا منكم الكاميرات من الاخر خالص كده. اوكي، اذا هذه منطقه خطيره يعني. اي حاجة. القبور اللي كيتواجدوا في هذه المدينه هذه فهم كيتواجدوا من قديم الزمان. في القرن السبعة ملي دخل المسلمين الى مصر قرروا انهم يردوهم مقابر اسلاميه، خلاو ان المدافن يكونوا عندهم واحد ستايل بحال البيوت، يعني واحد ستايل اسلامي كيسموه هنا الحوش، كتعملوا بحال الشجار، يعني انت كتدفنوا في وسط الشجار وكيبقى واحد سبيس يعني خاوي. فهذاك علاش شي الناس قرروا انهم يستغلوا هذاك السبيس هذاك باش انهم يعيشوا في هذا المكان هذا. هاد اللي عندهم هاد القبه هيدا ويكون عندهم واحد يعني بحال الهندسه في شكل، فهادو كينتميو الناس كانوا بشوات ولا كانوا يعني وزراء، يعني ناس مهمين. كيوصل الحجم ديال هاد المدينه هذه ديال الاموات ولا هاد الجهه هذه الى 6 كيلومتر مربع، يعني كاين تقريبا 500 الف مقبره هنايا. فدابا حنا داخلين لواحد المنزل، خلينا حنا ندخلوا ونشوفوا كيفاش يعني هم عايشين. تشربوا شاي الاول؟ لا شكرا. شاي صعايده. شكرا والله ما قصرت. احنا بس عايزين نشوف هنا يعني قال لك في ناس بيعيشوا مع المقابر هنا، يعني هنايا عندهم المقابر يعني كيف يعني بحال اي دار عاديه. عندك هنا برا يعني كما كتشوف هما ناصرين الملابس وناصرين كل شيء، فهي يعني واحد المنزل عادي هنا كيطيبوا الاكل، ولكن الفرق بيناتها هو انهم عندهم الدار ديالهم تما وهنايا عندهم المقابر. يعني هنا عايشين هما مع ميتين يعني وكيعيشوا معهم يعني عادي، حياه عاديه. هو هنا اللي مدفونين من عائلتكم ولا؟ العيله. بس انتوا يعني ساكنين هون يعني عادي؟ من زمان. اوكي، وما بتخافوش ولا؟ لا ما فيش حاجه. والله ما في حاجه. طب يا حاجه تعالي انت اللي حتشرحي لنا. ما فيش حاجه خالص. بس يعني انت عادي انك تعيشي مع هون في ناس ميتين لا مدفونين؟ نفرش في الصيف نفرش كده وننام. في الصيف بتفرشوا يعني بتنامي بجنبهم؟ بننام ونرش وكده يعني كله عادي. على فكره احنا مولودين هنا من ايام جدودنا وابائنا. ولو وريت لك البطاقه بتاعت جوزي لهم كتير يعني 80 سنه ساكنين هنا. وحماتي ليها 100 سنه مدفونه هنا. ويعني عادي انت عندك عادي انك تعيشي هنا؟ مفيش حاجه. هنا الناس عايشين في واحد الظروف يعني قاسيه بزاف وتحت خط الفقر، وما عندهمش لا ضوء لا ماء لا كل شيء. فهذا الشيء اللي خلى الناس انهم يرحلوا من القاهره، قرروا انهم يرحلوا هنا ويجوا هنا، لان هنا يقدروا يعيشوا في واحد الكونديشن، الظروف الغير يعني نقدروا نقولوا هي واحد الظروف غير انسانيه. ولدنا هنيك الحشان دي بتاعها تركي، الحش تركي بتاعي. اوكي. يعني هو تركي، هو مدفون هناك بين الشمس والقمر. اوكي. نعم. هذا مستحيل انك تشوفه في بلد ثاني، انه في ناس يعني عايشين ويعني في نفس البيت ومعاهم يعني تراب ولا معاهم. كلها دي، والحش ده ساكن برضه. الغرفه الكبيره دي في ناس ساكنه فيها. تبع باشا. يعني الناس المهمه يعني الناس اللي باشا واللي يعني الناس الكبير. بس دي ماتت بقى. بس عندهم يعني اكبر وعندهم يعني اوسع. في ناس ما تسالش كمان.
بيتركوها. لا مش يتركوها، في أديال في اجيال بتطلع غير يا ما بيعرفوش يعني جدهم ولا جدهم يعني خلاص. يعني أنا لي هنتي لي 40 سنة. انت عايشه هنا 40 سنه؟ 40 سنة. وعمرك فكرتي انك تروحي تعيشي مكان ثاني؟ أروح فين يا ولدي؟ يعني مكان ما برا؟ صلى على النبي، اللي ما معهوش قرش ما يقدرش يطلع من، هو مدفون بالحي على طول. يعني انتم كانكم مدفونين بالحي. يعني احنا كنا دو اللي جابوا مطرح ناخذوا نفسنا نشموا نفسنا، ما لقيناش مطرح ولا بدنا قاعدين ندعكوا مواعين هناك ونقعدوا على الكانون ديتي بخشب. الانبوبه ب90 دنيا، فين عندك منين الانبوبه؟ طبيخ ولا الاستحمام ولا غسيل ولا زي كده. الناس اللي عايشين هنايا فهم اصلهم من الصعيد، كانوا كيجيو يخدموا هنايا كحفارين ولا اللي كيحفروا القبوره، وبدل ما انهم ينتقلوا يمشيوا ويجيو كل نهار فهم قرروا انهم يعيشوا هنايا. وملي قرروا انهم يعيشوا هنايا فهم قرروا ايضا انهم يجيبوا عائلاتهم ويعيشوا هنايا يعني كعائله عاديه. كيف قررتوا انكم تيجوا تعيشوا هنا ولا؟ احنا من زمان ساعة ابويا وامي موجودين واحنا عايشين هنا. يعني انت يعني لما وعيت هنا؟ تخش وتشوف العيشه ازاي وبتاع، ماشي عيشه عاديه ماشي والله. عيشه عاديه بس مع بعض المقابر، مع المقابر بس هذه ماشي. هذه يعني حاجه مش هو يعني ما هو ما تشوفهاش اي بلد. الواحد بيتاقلم بقى عليها، يعني بيعيش بقى بيتاقلم عليها. يعني انت لو لسه اول مره جيت وبتاع فانت بتستغرب. نعم. اما انت لو عشت الحياه ديت هتتاقلم عليها خلاص، هتتعود على كده. عرفت ازاي؟ يعني يلا خش تعال. تعال دابا حنا غادي يوريونا عاوتاني هنا دار اخرى كيفاش يعني هما عايشين. يعني هذه دار عاديه، يعني هذا بيت عادي. ده والدي، دي والدتي، وده اخويا. الثلاثه دول متوفيين. اوكي. وهذا يعني بس هذا البيت عادي يعني ايه؟ هذا يعني غرفه عاديه. غرفه عاديه، عيشه عاديه. ماشي. هنا مطبخ وحمام. اوكي. هنا بقى الحوش. الحوش يعني الساحه. الدفن. دي كده المقابر. هنا مدفونين. تحت. طب انتوا يعني ايه تحت ده؟ كده هنا بيتفحت وبتنزل سلالم زي الاثار بالظبط. شفت نوع الاثار من لما بتنزل مقبره؟ نعم. هي نفس المقبره بتاعت الاثار بتنزل كده. يعني انتوا هذه هي يعني هنا الممر لا تدفنوا هناك. هذه هي المقابر. سلالم كده وهنا اوضه وهنا اوضه وهنا اوضه وهنا اوضه وكده في النص صاله. اوكي. صاله كبيره. وهنا مدفونين كل عيلتك؟ كله. وفي اماكن يعني فارغه ايوه. ده 4 اوض كده كبيره. 4 اوض الاوضه كده كبيره، التراب كبيره. طب انت يعني عندك فكره انك يعني لما حد لا قدر الله حد يموت ولا شيء راح يدفن هنا؟ ايوه كله ماشي. ده بقى بيتقفل بالليل خلاص. وانت ما بتحس يعني باي خوف ولا؟ لا مفيش حاجه اللي يقول لك عفاريت او حاجه تطلع او لا مفيش حاجه خالص. انا وانا صغير كنت قاعد هنا في الحوش لوحدي قبل ما اتجوز اساسا. كنت قاعد لوحدي، كان والدي ووالدتي قاعدين في شقه وانا سبتهم قعدت لوحدي هنا. يعني انت عندك عادي بقول لك زي المثل بيقول لك ايه، مع عفريت الا بني ادم. يعني ايوه مش عفريت، يعني البني ادم هو اللي يطلع لك اللي يأذيك، لكن عفريت مش هيأذيك. بس هذا يعني ما بنشوفوش بلدان اخرى. يعني في عندنا مقابر في مدفونين هناك. انت بتروح تزورهم وتروح. ايوه هي ما فيش الا هنا في مصر الموضوع دوت. هنا في مصر الناس بتبقى قاعده في المقابر ماشي، وقعدنا في شقق كتير، لكن هنا بتبقى راحه نفسيه. هنا بتحس اكثر راحه نفسيه وهدوء الوش وبتاع ماشي. وده حوشنا قاعدين فيه طول عمرنا قاعدين فيه. والفكره من هذه المدينه هذه هو انهم يعني كيبنيو بيت كيدخلوا تما كيعملوا المقبره اللي كيدفن فيها. قبل انهم كانوا كيتعايشوا معاه، يعني كيبقاو كحداد، كيبقاو مع الجثه ولا مع المدفون، كيبقاو مع الاسابيع كحداد عليه، عاد من بعد كيرجعوا لحياتهم العاديه. وبعض الناس خذوا هذه يعني خذوها كطريقه حياه، ولا انك تعيش هنايا بدل ما انك تبقى لاسابيع في الحداد وتمشي في حالك، فانت كتبقى دائما هنايا معهم وكتعيش هنا، لان جبروا واحد طريقه الحياه انك يعني غادي يجيك ارخص، يعني هنايا تجيك العيشه ارخص، يعني ما تخلص والو. فقرروا انهم يعيشوا ويبقاو في هذه الجهه هذه. يخلي الناس يجوا من العباسيه ولا من اي جهه انهم
قله القرش. قله القرش ان انت تعيش وما معكش ان انت تدفع ايجار، الكلام ده كله قله القرش بس. وانتوا معاكم يعني ميه هم في ميه وفي كهرباء وكل حاجه. في كل حاجه. في كل حاجه. بس قانوني ولا بس؟ لا احنا مدخلينه كله قانوني. كده مع بعضينا كده بقى في القرافه بس عادي. وهنا انت عايش انت واخوك؟ انا واخويا ومراتي ماشي، وليا بنت متجوزه كمان. وهم يعني ما بيخافوش ولا؟ لا خافوا. هو العيل لو شاف حاجه هتخوفه ماشي هيخاف، لكن طالما ما شافش حاجه هتخوفه خلاص. الكلام ده زمان، العفاريت دي زمان لما كنا قليلين وحتت فاضيه، يعني حتت محجوره ماشي، لكن طالما ما فيش ولا حته فاضيه. سمعنا انه يعني في قبور، مش كل القبور زي بعضها، يعني في قبور يعني ايوه تبع بشوات. يعني بص، يعني دوت غير ده. لما عندك حش حليم باشا اهو في الوش اهو، ده كبير قوي، مساحته كبيره قوي، وفي حاجات جوه اثار. حوش حليم باشا ماشي. في عندك حوش السعوديه ماشي، تبع السعوديه، الحوش بتاعت السعوديه ماشي. في قدام في حاجات كتيره برضو، يعني في اثار كتير. في ابوه وانت طالع كده في الشارع، ابوه في الشارع اثريه، يعني ابوه اثريه. بعدين يقولوا عليها مدينه. ده انت هنا في وسط البلد. انت هنا في وسط البلد كده. بنشوف القاهره يعني. ما انا بقول هنا احنا كده في وسط البلد. قدامك حي الازهر، قدامك القلعه، السيده زينب، السيده نفيسه، الحسين. انت كده في وسط البلد، ده انت كده 100. فكما شفتوا فهو البيت يعني عادي تمام. عندك المصبنه، عندك المطبخ، الغرفه، يعني كله مثل كاي بيت عادي. قولوا انا ممكن يتعايش يعني مع الاموات، ولا يعني داخل في البيت كاين مقبره اللي فيها العائله وفين عايشين العائله. هو واحد الشيء غريب جدا انك تشوف يعني بيوت بحال هيدا، يعني هو واحد الشيء غريب جدا.